ده ايه هو البتاع ده؟ ده البتاع اللي بيكون على البحر، مش عارفه اسمه ايه، بس بتحطها على ودنك تسمع صوت الرمله والبحر. بجد؟ طب انا نفسي اجرب، هات اسمع صوت الرمله. خد انت واحده وانا واحده. هجربها. كل حاجه لازم تشاركني فيها، واي حاجه لا لازم تاخدها معايا، مش عارفه اتهنى باي حاجه. ايه اللي انت بتقولي ده يا رضوى؟ قلت ايه؟ انا ما قلتش حاجه. استنى لما اجرب انا كمان. بنت غلاويه تحب كل حاجه تاخدها لنفسها بس. ايه ده؟ ايه اللي انت بتقولي عليا ده؟ هو انا غلاويه؟ طب ما انا لسه عطاكي واحده اهو. ايه ده؟ هو انت سمعتني؟ اه سمعتك. طب ما انا برضو سمعتك، وانت بتقولي ان انا بحب اشاركك في كل حاجه. ايوه فعلا، انت بعد يعني بتحبي تشاركيني في كل حاجه بلاقيها. خلي عندك دم وما تاخديش مني حاجه. خلاص ماشي، وانت خلي عندك دم وما تكلمنيش تاني. غوري. ايه ده؟ مش البتاعه دي بتبقى موجوده على البحر بس؟ ايه اللي جابها قدام البيت؟ المفروض يعني انا كده اسمع صوت البحر زي ما بيقولوا.